السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبايبي، اليوم ان شاء الله غادي نديكم البلاد تشوفوا هاد الخيرات اللي هاد الربا اشنو ناض فيه. تبارك الله، ناض فيه البقولة، كتنوض فيه القرنينه، الربيع. تبارك الله، شوف كيفاش داير حبايبي. نوري لكم بلادكم السعيدة وبلاد العزيزه. شوفوا حبابي، خير مولانا. شوفوا البقوله تبارك الله كي دايرة في البلاد. شوف الخيرات، انا دابا كنقيها تما ونجيبها مزرده ناضيه. ها انتم حبيبي، غير الربيطه اللي قلعت كنقيها وجا خرجت واحد الشميشه غير شهوة منا، وانا خدامه كنقي. ها انتم البقيقله ديالي كنقيها ونجيبها منقيه ناضيه باش غير كنغسلها ونفطها مزيان من التراب باش ما يبقاش فيها التراب، ونهذا ونقطعها. تبعوا معايا حبابي تشوفوا بلادكم. هذه هي لكم المشاهدين اخواتاتي. شوفوا لي قيمة، شتي هذيك غير بلاد الاقامة. انا عطيتكم تشموا بعدا ديك الاقامة. شوف البقوله تبارك الله، غير من الاقامة والطري. شوف الصلاة على النبي، شوف هاد الخير. الله يدير لنا ويدير لكم من رزقكم هاد البقاق اللي ان شاء الله يا ربي. شوف الخيرات، شوف الخيرات. ها الموس. ايوا حبيبي، ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالي، وكنشكر الناس اللي كيقولوا لي نجي عندك، مرحبا بهم. ما خسرت والو حبابي، حطوا يدكم على ديك البصيمه والسلام. شوف هاد الربيعه هذه هي البابونج. ها انتم حبابي، هذا البابونج هذا. ها انتم شوفوا حبابي، غزال فتي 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 تبارك الله. نبت غير في الدرا، الدرا والاقامة والزرع. والله ما نعاود لكمش على ريحه فيها، غير فنه. ايوا ما تمنيتكم تما يا وليداتي يا بنياتي، ما تمنيتكم تما خواتاتي. شوف الخير ديالنا تبارك الله. طلبوا الله تعالى وتبارك يشافي سيدنا وتزهر بلادنا، وربي حبيب والحبيب سبحانه وتعالى قادر يغنينا. دابا انا جبتها، انا كنغسلها. شوفوا حبابي الغسيل ديالي راني كنمرحها مزيان، واخا راها في البلاد نقية وغير في الربيع والاقامة والذرة، ولكن راه التراب خصها تغسل مزيان التراب. احبابي يلاه جيت، راني قطعت، ما وريت لكمش، قطعت هذيك الساعة يلاه جبتها قطعت وكليت منها ديك الساعة، ما نسيت حتى كليت منها، عشيت بيها. ولكن هذه راني خليتها باتت، عادي كنوري لكم. عييت ندير، مشيت لهذا، خرجت لبرا عييت، جيت ايانا. هذه راني كنوريها لكم، راني خليتها باتت وقيلت يومين وهي عندي، عاد جبتها كنغسلها. ها انت شوية صفارت، ولكن دابا نحيد لها دوك الوريقات الصفيفرين، لان راه مازال مزيانه. هذه اللي كنوري لكم. ما هذيك الساعات هذيك يلاه جبتها، ما قدرتش نصبر مع غير كليتها بردو يداي وما قدرتش نكملها كاملة مع جبت تبارك الله بزاف. راني جبت درع احبابي، درع جبت تبارك الله، ماشي غير درع، جوج ديال الدروع. جبت الدرع الاول درتو في الصاك، وما الصاك ما هزوليش، وليت حيدتو الصاك درتو في واحد الخنشه، جبتو في واحد الخنشه كبيرة، راه صورناها غير صوره لي بالطول ما صلحتش نرميها. مرة الخنشه بغيت نوريها لكم باش تفرحوا، باش تشوفوا بلادكم العزيزة. الله يعطينا ويعطيها الازدهار في الازدهار ويطولنا العمر، واللي عندها شي وليدات الله يصلحهم لها، الله يصلح لكم ويصلح لي وليداتنا ووليداتكم ووليدات المسلمين. الله يرضي عليهم ويصلحهم وينجحهم ويجعل هذا العام مبروك ان شاء الله، ويعطينا الشتاء على قد النفع. اللهم يعطينا الشتاء على قدر النفع ديالنا، ويرحم الموتى ديالنا ديال. هكا شي شوية. اسفي يا ربي يرحمهم، اللي مات الله يرحمه، واللي ضاع الله يخلف له ما ضاع، وربي والنبي سبحانه وتعالى ما كيضيع حتى واحد. اللي مات راه مات شهيد، واللي بقى كما قلت دابا الله تعالى يعوضو، يعوضنا ويعوضكم غير بالصحيحه ونضير. اما الرزق راه قادر بينا مولانا الكريم. ها انتم احبابي، شوف الماء، صفيو الماء، صفيو غير شوية د الماء، ما كنديرش بزاف، حتى من سطل لابابو راه كيهز غير سطل او بانيو. كنغسل هنا، ما كنطلقش الروبيني احبابي، ما تضيعوش الماء، ما تشوفوش الشتا وتقولوا نضيعوا الماء، راه اللي كيضيع الماء كيشتاقوا. عقلتوا على دوك العامات اللي دزنا، لهلا يردهم، اللي كان الماء قليل. اللهم لك الحمد على هذا العام مبروك يا ربي، يعطينا الشتا على قد النفع يا ربي، يعطينا الرزق على هذا الرزق ديال هاد الشتا على قد النفع يا ربي، يا ربي ونفعنا ونفعكم. ايوا دابا حبابي نتوما كيف كتشوفوا البقوله ديالي، او ماشي نشهيكمش حتى نتوما، الله يرزقكم حتى نتوما وتمشيو للبلاد وتبقلوها. وعسى تبارك الله ملي كيقوى الخير بالعامه تمشي للبلاد، راه في السويقه كتكون غير هي ديال السويقه او ديال ال marché ولا السوق، راها ماشي كيما كتقلعها وتجيبها بيدك وكتعرف شنو فيها وتعرفها منين جايبه، كتجيك عرفتي لذيذة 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 يا حبابي. ما تمنيتها غير قدامكم داك النهار، يلاه جبتها ما صبرتش، ما جيت تقريبا المغرب وغسلتها وكليتها ورديتها كتفور في الكسكاس. هادي الا بغيتي تعبر عليها فوريها، ما ديرهاش في الكوكوط، عرفتي كتجي غير بنينه، تاكلها بلا تقليه بلا عطريه. ودير لها الكمون احبابي، بلا شتي البقوله دير لها شوية د الكمون مطحون، ولكن اللي دير لها الكمون بلا طحين، غير بهرمش، غير هرمشو وديروا لها. عرفتي يا حبابي والله ما كتجي غير فنه، تبارك الله وصلى على النبي على هذا الخير يا رب. الله يدومها ساعة علينا وعليكم احبابي على هذا الربا وعلى هذا الخير. ايوا دابا حبابي هانتوما كيفاش شفتوا انا كنقطعها التقطيعه ديالها مع هي تبارك الله راني كنرققها حبابي، غير هي تبارك الله تامره. شوف احبابي تبارك الله العرجون ديالها غليظ، هذاك الشيء باش كتبان لكم بحال الا زعما مصوباش، هي تبارك الله تامره. انتما حبابي راني كنمشي غير بشوية باش نرققها، حيت انا ما كتعجبنيش البقول اللي غليظة، كتجي بحال الحشيش، كتعجبني تكون رقيقه باش كتجي تدخل فيها العطريه وتدخل فيها الزويته وهذا والشرموله. ها والله يا حبابي ما درت لا قصبور طري، والله يا حبابي باجات ما تشبع منا. اللهم تعالى يرزقنا ورزقكم الصحيحة والسلامة باش ناكلوا هذا الخير. اللهم تعالى يا ربي دومها نعمه واحفظها من الزوال، لا يحرم شيء الله تعالى تبارك شي مسلمة من هذا او شي مسلم من هذا الرزق. تضوا وطلبوا الله تعالى وتبارك مع هاد الموتى ديالنا يرحمهم ربي ويعطينا الشتا على قدر الرفق، ما شتا مزيانه ولا كاين على هاد فيضانات وهاد الشيء. نطلبوا الله تعالى وتبارك له لا يضيع شي مسلم. اللهم تعالى يمتعنا بهاد الروا ويمتعكم يا ربي. اش تي حبابي، ها انت غير داك الموس ديال الخضرة، جبت الموس الكبير، ولكن الموس الكبير عندي حافي ما مضيش. دابا هاد الموس الصغار الخضرة دغيا كساهلين التمضيه، هادوك الكبار ما ساهليش، خصك تعبيه لهداك اللي كيمضيهم، او لا خصك الراجل اللي يمضيها لك. الراجل لا ما كاينش باش يمضي لي الموس، هي انا كنمضي غير هاد الصغيورين دغيا كيمضاو ديال الخضرة. ايوا نتوما حبايبي كتشوفوا التقطيع ديالي ديال البقوله، قبلوا عليا وشاركوا في القناة ديالي، الله يجازيكم بخير. وراها القناة ديالي محترمه ونقيه، والله ينقينا وينقيكم احبابي من الذنوب. اشتي اخواتاتي، شتي شتي الخير اللي عطانا ربي، ايوا نحمدو الله عليه ونشكرو سيدي ربي على هذا الرزيق. ما كنا داك العامات عقلتو كنشهاو البقوله، كنشهاوها وقتها وما كناكلوهاش. عقلتي شحال من عام راه حنا ما كليناهاش، كنتشهاوها، كنمشيو للسويقه كنلقاو ديك الربيطه بالغلا والكوا، وكنجيو بالشهوة ديالنا. ايوا اللهم لك الحمد. كان طلبنا ربي في الصلاة، طلبناها في الركوع، طلبنا سيدي ربي وربي استجب لنا. راه ربي كبير وحنين وعنده منين، حنا اللي ضعفاء، اما ربي نحمدوه ونشكروه، هو كبير وما كيحاسبناش، نحمدوه ونشكروه ونكثروا بحمدو. صليوا وطلبوا الله تعالى وتبارك يرزقكم ورزقنا من عنده. على يسراش ربي كيعطي وما كيقبضش، كيقول لك غير حسنوا حسنوا لانفسكم، نحسنوا غير النفوس ديالنا، وما ربي قادر الحنان المنان كيعطي وما كيسناش اللي يعطيه. ها هو عطانا ربي هذا الرزيق. ايوا شوف الخير احبابي، كناكلو حنا وحبابنا وجيراننا ويبقى الخير، اللهم لك الحمد. ايوا حبابي ما تنساوش الاشتراك، الله يجازيكم بخير. ديروا commentaire، صيفطوا لحبابكم احبابي، صيفطوا لخواتاتكم هاد الخير هذا، هاد البقوله اللي كاين عندنا حنايا هنايا في هاد النواحي ديالنا. الخير تبارك الله الخير. واللي ما صابش ما شها البقوله يجي لعندي انا نبقلها ونعطيها ونطيبها ونكلها له. مرحبا به، مرحبا بكم المشاهدين، الله يجازيكم بخير. طبعا غنطيبها، غندير لوليداتي شي غديوه يكون فاعل تارك. شوف حبابي كندير لها هكا باش كان دوك هذوك الوريقات الخفافين كيكون نعزل من نديرها من الفوق، وهادوك اللي كيكونوا دوك العراج الغلاط كندير من التحت باش حبابي كطيب مزيان، ماشي الوريقات غير يطيبوا يذوبوا يهبطوا ويبقى لنا غير دوك العراجن، كتجي كل عراجن ما كتجيش بنينه. على تراش هذوك الوريقات حتى هما الا دابوا بالطياب والاخرين باقي ما طابوا راه كيذوبوا وما كتجيش بنينه. سبقوا دوك العراجن الغلاط في التحت وعاد ديروا الرقيقة، هانتي عاد كنديروها من الفوق. ايوا دابا حبابي كيما شفتوا انا وريت لكم التقطع ديالي ديال البقوله. اللهم تعالى نتمنى الله تعالى وتبارك ما نكونوش تقالين على قلوبكم. ايوا وليداتي يا بنياتي ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالي، الله يجزيكم بخير. وها الغديوه ديالي وجد، ها البقيقله اللي بقلت قدامكم، غسلت قدامكم وقطعت قدامكم، وها الزويتنات اللي سرمت قدامكم، انا شرمتو حطيته دابا في الطبيله. ايوا نتمنى الله تعالى وتبارك يعجبكم شغلي ويعجبكم الغديوه ديالي، وما تنساوش الاشتراك اوليداتي يا بنياتي. والله ينصر سيدنا ويشافيهنا ويقوي الخير ويجعل هذا العام ان شاء الله يكون من رزقنا ورزقكم. والسلام عليكم ابنياتي يا وليداتي اخواتاتي، السلام عليكم.